سلام سلام ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تكونوا كاع ملاح بعد هذا الغياب هذا اللي طولت. إن شاء الله جيتكم خفيفة وظريفة عليكم. سمحوا لي طولت parce que السخانة، الفشل، العيال، المرض، تقلاق، alors تلاقاو كامل ولا غير ما قدرت كامل. سمحوا لي. دوكا جيتكم بالوصفة سهلة وخفيفة و avec des ingrédients ما عندي ما نقول لكم، ما تكلفش بزاف. هذه c'est la pâte à sablé. راح ندير معكم un gâteau sec vraiment بنين بنين بالبزاف. هذه c'est la pâte à sablé، كنت تعرفوا كاع la pâte à sablé كيفاش تندار، كيفاش ديروها، كل واحد كيفاش يديرها. انا درت paquet تاع زبدة تاع 125 فلوريال، deux jaunes d'œufs، كاس sucre glace ماشي معمر bien parce que نقصت، نقولوا درت نص كاس، ونص كاس تاع مايزينا، وراس مغرفه تاع la levure و l'extrait de vanille. هاي ليك وهي c'est la pâte à sablé. دوك نيتاليها كاع في هاد le plateau، تبعوا معايا وسيوها، vraiment تعجبكم، بنينه بنينه وسهلة ومليحه في الصيف، حاجة خفيفة. Voilà. De la confiture, bien sûr. نقطع لكم كمية كبيرة des morceaux bien. هكذا دوك نبداو. هنا سكموها box، ماشي لازم تكون vraiment lisse ولا هكذا parce que حتتغطى كامل. L'essentiel l'épaisseur تكون كاع كيف كيف، ماشي جهة طالعه وجهه. هذه دقيقة ديروها قهوة تاع العشية ولا كش واحد يجيكم ولا في الصيف هدايا، مليحة تدوها للبحر، مليحة. هنا دوك نديروا لها المعجون. هاي شوف هو تعرفوا ديروا المعجون اللي تحبوه، تقدروا ديروا واش تحبوا المعجون، mais بصح انا je préfère l'abricot، c'est toujours l'abricot. L'abricot عنده البنه تاعو وحدها. هاي ليك، j'espère راكم تشوفوا bien معايا. هاي ليك هنا دوك نحطوها بجيه ونروحوا للمقادير وحده اخرى. هنا سمحوا لي حاجة وحده نسيت، normalement la pâte نديروا لها هكذا بالفرشيطه، بصح معليش comme درت la confiture c'est pas grave، l'essentiel تفكرت. هكذا نضربوها كاع ب la fourchette ونديرو هنا. دوك نحطو هذا بجيه ونولو لهادو. شوفوا هنا درت 125 تاع الزبدة، كاس sucre glace، نضربوه bien بال batteur، وعندي 4 حبات بيض، الى 3 حبات بيض، الا كانوا صغار ديري 4، الا كانوا كبار ديري 3. انا درت 3. وهنا un bol تاع enfin ناقص شوية، ال bol كبير تاع الكاوكاو يكون محمص جديد باش يعطي البنه هايلة. هنا دوك ب la spatule هكذا نخلط. شوفي هنا دوك نفرغوه كاع هكذا. ما تخافوش راهو يمشي، ماشي زعما تقولوا كي كاينه confiture ما تمشي، non تتغطى bien. جربوها يا البنات، تجيكم vraiment بزاف بنينه هكذا هكذا. شوفوا هكذا. دوك هنا نزيدوا لها اللوز effilé، وانتم ديروا واش حبيتو. تقدروا ديروا les pépites de chocolat ولا واش حبيتو. هايديك دوك بعد ما طيب راني نعاود نولي لكم، نديرها في ال four 170 degrés هكذاك. هيا السلام عليكم، دوك نعاود نولي لكم. هايديك يا البنات، شوفوا كيفاش طابت، جات شهي. شوفوا هنا دوك نزيدوا لها شوية معجون من الفوق هكذا باش تمد هذيك la brillance البنه. هنا دوكا نقسموهم. هادو وقيلا نخليهم هكدا كبار. دوك نخليها تبرد شوية برك ونقسمها معاكم. هاي ليك البنات، شوفوا هاوليك بعد ما قطعته، قطعت برك شوية، ما قطعتوش الكل باش نوري لكم برك. هاوليك الكمية كيفاش تجي. هاوليك ما قطعتوش كامل، مازال خليت نص في السنيوه. جربوه ان شاء الله يعجبكم، وان شاء الله نكون خفيفة عليكم كما العادة والعوايد. نولي لكم بالوصفات الجدد وان شاء الله يعجبوكم وجربوهم، وبارك الله فيكم والحمد لله على كل حال. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.